الفيديو ده الفيديو ده لكل واحد بيتعرض للظلم والقهر جبرا وقهرا، ومهما يعمل ويبعد مش عارف يوصل لأي حل أبدا. مهما يبعد أو يحاول يجد حل أو يبعد عن الظالمين. بص هقول لك حاجة بسيطة. كونك فاهم نقطة بسيطة جدا، أنا مش عايزك لما أقولها لك تقول لي ما إحنا ياما عارفين وبتاع إيه اللي خلنا، لا اسمع بس. حاجة بسيطة أقولها لك بعدين هنخش في الحل على طول العمل إن شاء الله. كده كده كل واحد هياخد بلاءه، حتى اللي أنت شايفه متمتع دول الكفار كده كده ربنا حطهم سبب بلاء وهيتعذبوا العذاب الأليم. الموضوع منتهي، ما نشغلش بالنا بقى بالكلام الفارغ ده، إن إحنا بقى نقعد بقى نوجع قلبنا تاني. خلاص ربنا قال ده ليهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة بما فعلوا. بالنسبة بقى للناس التانية أنت شايفهم هاي ستاندرد أو أي شيء ماديا رفاهيا علاقات ميديا ويونيفورم وملابس ودي، ما تشغلش بالك بالكلام ده، هيتعبوا نفس التعب بتاعك. يعني أنا كان مرة واحدة بتكلمني بتقول لي الفقر وبتاع وشايفه ناس وكذا نفس البوينت، فقلت لها حل فضل منة الله. ايه هو الحل دوت؟ قلت لها انت ما تشغليش بالك، الوضع اللي انا قلت لك 1 2 3 هنعيد تاني. هو معلش اللي انت شايفاه دوت بيمتع بكذا وكذا وكذا، هو ربنا ليه يعمل فيك كده في كده او فيك انت كده؟ هو بينفع ربنا بحاجه لا مؤاخذه والعياذ بالله؟ ما معلش بقى احنا هنتكلم كلام بقى، معلش هو رب يعني نافع ربنا بحاجه ولا ربنا معلش مع احترامي ليك احنا مش عايزين بقى والعياذ بالله؟ قالت لي لا بس الوضع، قلت لها نفهم بقى نفهم. خلاص فهمنا الوضع، نيجي بقى نتكلم عن كلام عملي. كلام عملي، خلي بالك ربنا يقدر يأدب أي حد مش عايز يتقي الله وفاجر ومتسلط وطاغي، وكده كده هيعرف يتعامل معاه. بس انت ما تشغلش بالك بيه أبدا ولا تروح تحتك بيه أبدا يا ابني. ليه؟ انت فاكر انك مهما تحتك وتقول كذا اتكلمت وقلت اللي عليك خلاص، بس انت كده ريحت قلبك وعملت اللي عليك. لكن في ناس مع احترامي ليك ما تزعلش مني، هو تقى الله ممتاز جدا وكل شيء، بس يخلوك تندم انك اتقيت الله فيهم. تمام؟ والعياذ بالله هتفضل تتكلم وتقول كذا، لا الفاجر هيزيد في طغيانه ما دام انت عملت عليك والوضع مش عايز ينتهي ابدا. وانت مهما تتكلم هيفضل برضو زايد عليك في الطغيان، ومهما تحاول توصل لحل يبقى مش ده الحل. الحل انت ايه اللي جبرك على كده؟ ايه اللي جبرك على كده اصلا؟ لو مش مجبور خد وضع بالعقل واخلع. طب لو مجبور عشان هما مثلا الاهل او انت في مرحله مش عارف تستقل بنفسك باقل الامكانيات او وضع مهني، يعني انا عايز اقول لك حاجه بسيطه. بالنسبه لو كانوا اهل، تعالى واحده واحده نحل. هتصبر وتسكت وما تحتكش كتير بيهم، وهتحتاج شويه اساليب تعامل نفسيه سيكولوجيه لازم تتعلمها، ما انت اصلا ما اتعلمتهاش للاسف عشان البيئه اللي انت طالع فيها مش ماشيه ستاندرد او هاي ستاندرد بفكر. مش لازم اقول هاي ستاندرد ماديات، لا مش كل الناس فعلا بتبقى مش في ايديهم فكر شرعي اسلامي سليم، فكر نفسي، تعامل ضوابط نفسيه سيكولوجيه. فهتحتاج تاخد دوره او تشوف تسرش دلوقتي تشوف ازاي احط مساحه امنه بيني وبين اي حد بيأذيني. تمام؟ خصوصا الناس اللي هم اهلك اللي بيعملوا فيك كده. تمام؟ ودايما الاشخاص ديت بتكون very toxic، اللي هم من الاخر الناس الظالمين الطغاة. هتقول لي طب دول اهلي وبتاع، ما هم ما بتجيش كده، ما هو ممكن يكون اصلا طاغي او هو سبب بلائك في الدنيا. فتيجي مثلا ان انت ممكن بسبب معصيه فربنا بيسلط عليك، بس دايما عمال على بطال كده او في كده ما بتطيع الله وما بتطيعش الله. الوضع كده، الوضع بيجي ازاي؟ تلاقي مثلا اب عمال يأدب في ابنه او بنته بطريقه قاسيه وضرب وتعذيب، وتكلمه يقول لك ده انا الاب. ادي اول نقطه، انا الاب. وتاني نقطه يقول لك انا اللي بصرف. ما هي ما بتتحسبش كده مع احترامي ليك. انا بوجه الابن قبل ما اوجه الاب. الاب جزمته فوق الراس، بس لو بيعمل كده انت محتاج، انت دلوقتي لو في قوه تصد اخلع وما تتعاملش معاه تاني، بس اديله حقوقه في الاسلام. السلام عليكم اخبارك والسلام عليكم انتهى. لو هو بالطريقه ديت مش عايز ينتهي بقاله سنين، اسمع. يعني انا قلنا الابن الاب فوق جزمته فوق راسه، بس لما جيت انا بتكلم الاب يعني في المشاكل اللي بواجهها بقالي سنين وبتعامل، يعني ناس كتيره طلبتني مساعدات بفضل منة الله ماشي. الاب قال لي الكلمتين دولت وانا اتاكدت فعلا ان هو زي ما قلنا ما بيكونش واعي من اللي بيعمله، لا اما بيطلع ضغوطات الحياه
والشغل والناس اللي تضغط عليه بره وتعذب فيه وتذل فيه او عشان يجيب لقمه الحياه في الكدح اللي احنا فيه، فيطلع ضغوط الحياه مش هيقدر يكلم اللي بيديله المال، فيروح يضرب في الاولاد والزوجه ويعذب فيهم قهرا وظلما ويعاملهم بطرق قذره وسيئه. جيت اكلمه قال لي حاجتين، انا هعالج الحاجتين دولت، بس برضو الابن اتمنى ان هو لو هو في وضع يقدر يستقل ياخد بعضه ياخد اي اوضه. اوعى تقل ادبك على الاب على قد ما تقدر، اوعى يا ابني هو في الطريقه ديت. يا اما انت، ما هو الكلام ده متجه اكتر للابناء والبنات اللي هم في سن صغير مش قادرين حد يدافع عن نفسهم، هيقدروا اصلا يشتغلوا ولا يمشوا مكان تاني. فده محتاج يتكلم في كل الاماكن، في كل الاماكن يقدر يتكلم فيها. اصلا معلش احنا في سيكولوجيه العلم النفس احنا بنقول لما حد بيواجه مشكله بره بيلجا للاب والام بعد الله سبحانه وتعالى، هم اللي بيقووه ويعرفوه يعمل ايه باذن الله، الله وحده النافع، بس دول سبب ربنا بيديله رحمات. فاذا كان اصلا البيئه اللي انت المفروض اصلا بتلجا ليها هي اصلا سبب العذاب الاليم، تمام، فهتعمل ايه؟ فانت بتتكلم في كل النواحي بقى، اي حد غريب او قريب عشان يحاولوا ياخدوا اجراءات ما حدش طبعا هينفع، بس انت هو ده سلاحك الوحيد بعد الله سبحانه وتعالى. تمام، انا بكلمك من كلام عملي منهجي وعملي من بقالي سنين في الوضع دوت، وتسريشات وابحاث يعني بقالها سنين. وطبعا لو سرشت في علماء النفس كبار، بس انت هتوصل لهم ازاي يعني وانت في المرحله دي اصلا؟ تمام، صلوا عليه وسلم، زيدوا 1000 صلاه، ووحد الله سبحانه وتعالى، لا اله الا الله. فانا لما جيت سالت الاب قال لي حاجتين، انا الاب، انا طبعا انا عارف هو بيعمل ايه بس جابها كده بقى، انا الاب وانا اللي بصرف. قلت له معلش مع احترامي ليك، طبعا الكلام ده مش قدام الابن طبعا عشان ما ينفعش الابن يقل ادبه على ابوه، انا بتكلم هو وصل لوضع اضطراري فيبعد. اسمع، ده في ناس وصلت لامراض نفسيه ووصلت لحاجات صعبه. قلت له اب معلش مع احترامي ليك انت ولا هي، اذا كنتوا بتؤذوا الاولاد ما حدش قال لك تروح، معلش انا اسف اللفظ، انا برضو بعرف اتكلم بما يرضي الله سبحانه وتعالى، تروح تنكح وتتمتع بالجماع، ما نعوذ بالله ما تزعلش مني، وتتمتع لك متعتين وتجيب عيال تعذب فيها، ده انت مش قادر على تصرفهم او بتعاملهم بالاسلوب ده، ما حدش امرك انك تعمل كده. تمام، ادي النقطه الاولى. لقيته سكت. قلت له بالنسبه ان انت اللي بتصرف، ما هو مع احترامي ليك انت جايبه عشان تعذبه ولا جايبه عشان ترميه؟ حاول تمشي معاه بما يرضي الله يا عم، ما تاكلوش يا عم حتى فول وطعميه، اكلها له بدقه بس ما تاذيش نفسيته، حاول تتقي الله. دايما بلاقي في الاباء والامهات، وده صحيح اصلا، ربنا حتى امر ب ب ب بالخضوع لهما، لان الاب عمره اصلا حتى لو اخطا وعذب الولد وجاب له مرض نفسي، وربنا ما قلنا بقى ربنا لسه قايل لك ايه في اول الفيديو، ربنا هيأدب اي حد وهيفهمه ايه ده، انت بس بعد سنين طويله ممكن يكون اتأدب وفاق وخلاص ربنا عذبه او فهمه، مع العذاب دوت طبعا عشان يفوق قبل ما ياخد العذاب الاليم اللي هو فعلا جهنم. تيجي ما يرضاش برضو يعترف بخطأه ولا حتى يقول حتى ماشي، ما هو الاب كده احنا قلنا مفيش مشكله، بس حاول تعالج، مش هتقدر تعالج يا عم اقصاها ابعد. تمام، فانا دلوقتي بقى خلاص خلصنا من النقطه ديت، بوجه كلامي بقى للنقطه الناس التانية اللي هي بقى بتشوف عذاب اليم او اذى نفسي كبير. لو انا مثلا بقى انا كأب او ابن او اي حد في شغل، مديري بقى هو سبب اذايا وعذابي، تمام، ده محتاج ان انت ما تحتكش بيه، حاول ما تحتكش بيه على قدر الاستطاعه. تمام، لان في كده في اساليب انت بتتبعها غلط، وقلنا ليه؟ عشان انت اتعلمتها او مش فاهمها او بتمشي ورا نفسيتك مش عارف توجهها بالدين الاسلامي. الدين الاسلامي دايما هو الحل بالعلم النفسي وطرق التعامل، السوفت سكيل زي ما قلنا، فبتعالج الدنيا بغطاء. حاول ما تحتكش تاني، سواء بقى ده مدير ظالم، الاصدقاء بيستغلوني بيقلوا ادبهم عليا، الكوميونتي، الاهل، الشارع، اي حاجه مجتمع انت بتحتك بيه ما تحتكش بيه، ريح دماغك. طب انا مضطر، ما انت اتكلم على قد الكلمه، بحيث برضو لو حد جه احتك بيك قول له بعد اذنك اقف عند حدك بادب واحترام، بعد اذنك خليك في حالك. هيخليك في حالك ديت لاي حد ممكن تعمل لك مشكله لو انت اصلا اللي كنت بتحتك من الاول، فحاول تقطع بقى. طب لو حد غريب جاي بيعمل معايا كده عايز بقى يفرض ظلم والى ما ذلك، اتعلموا الاساليب ديت مهمه جدا هتفرق معاكم الى المدى الجاي. تمام، لو هتوصل لانك تموته وتوصل لدفاع عن نفسه وقتل ما تزعلش مني، وصلها، بس طبعا احنا مش هنوصلها كده طبعا واحنا مسلمين ولا غير مسلمين، بس انا الاول ما كنتش احتكيت بحد، انا من الاول
اللي جاي بيفرض ظلم او ابدا معاه بالعقل، انا كده مش هيقدر يكلمني لان انا ما احتكتش بيه الاول. دايما المشكله ان انا نفسي اصاحب حد، بتيجي كده نفسي احب حد، لا، اصاحب حد واحب حد ده صحبه اهل المسجد، صحبه الصالحين اللي بيتقوا الله، وبرضه بأدب وعقل وخلاص الدنيا هتمشي، عشان دي اسباب مش هتنفع زي ما قلنا. تمام. غير كده كل ما دون الناس دي لا، هيبقى عوام بقى وناس مش عارف ايه، وجع قلب. تمام. فاحنا قلنا هو جه احتك بيا باي طريقه، باذى، بعد اذنك خليك في حالك وامشي. تزايد، احاول ادافع عن نفسي، انا مش عايز احتك بحد، انا خلاص فهمت انه ده هيوصلني لمراحل سيئه. انا رايح بحتك بالناس السفهاء اللي هم العوام، ربنا يهديهم ويلطف بيهم. فايه لو لقيت قله ادب وطغيان وتسليط وضرب، لا، دافع نفسك واضرب وموت، هات اهلك وروح موت لو هتوصل لدفاع عن نفس وقتل. تمام. يبقى انا كده عارف ان انا امشي ازاي. بالنسبه لي ان انت هتفضل برضو في الوضع دوت مش عايز تطبق او حاسس بكذا، لا، دوس على نفسك، لا اما هتفضل متأذي منهم وطول حياتك جبرا وقهرا لحد ما هيوصلوك لمرحله صعبه مستعصيه من كتر الفجور اللي هيمشوه عليك. فلازم جدا تدعم نفسك بالتوكل على الله وعدم الذل لغيره، وبالدوره اللي هي، شوف اي دوره بتتكلم عن مساحه الامنه، اخصائي طب نفسي. طب ما فيش امكانيات ماديه، اديني بقول لك ازاي تتعامل. وفي لينكات، اللي حابب ياخد خطوه عمليه يكلمني في الكومنتات يا جماعه، وانا هتعامل معاه في الموضوع ايا كان ايه هو باذن الله سبحانه وتعالى بالقدر اللي نقدر عليه. تمام. لكن بقى لو انت اللي رايح للنوعيه دي من الناس وانت اللي بتحتك بيهم بكامل ارادتك، عشان بقى انا نفسي يكون عندي صحاب هم دول اللي معايا في الشارع، جيراني هم اللي في المدرسه، او عارفهم في مش عارف ايه، في اي كوميونتي حتى لو من القرايب والاهل، يبقى خلي بالك. انا بقول لك اهو، الصحاب والمحبه والكلام ده مش هينفعك. عايز صحاب ومحبه، قلنا اهل المسجد والصحبه الصالحه، الناس اللي تقدر تتكلم معاها تلاقي نفسك مفيش ضغوطات، مفيش تشغيل دماغ، مفيش ده انت مش عارف بتعملش كذا، مفيش. ليه الوضع ده مش فاهم حقيقه الدنيا، ده هيجي يوجع لك دماغك ويوجع دماغه ويوجع نفسه. طب انا محروق؟ لا، مش محروق، انا اقدر بكل ادب ما اردش، اقدر بكل ادب الخص الكلام، محدش جابرني. طب انا محروق؟ لا، ما تتحركش بعد كده. تمام. انتهي من دلوقتي. وقلنا 100 مرة انك تكون لوحدك احسن 100,000 مرة من اللي انت بتعمله في نفسك دوت، 1000 مرة. تمام. كان الله في العون. سلامة الله. كنتم مع الشيخ الدكتور عبد الرحمن أبو سريع في دقائق بسيطة تغير حياتي للأفضل بإذن الله.